اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. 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 और हमारी दोस्ती और हमारी मदद के लिए हमारा अल्लाह ही काफ़ी है. वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्यन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा. वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्यन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा. वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्यन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين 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 سحر مبين سحر مبين سحر مبين لقالوا إن هذا إلا سحر مبين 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 إن هذا إلا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فارسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم إن هذا لساحر عليم إن هذا لساحر عليم إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم
يأتوك بكل ساحر عليم يأتوك بكل ساحر عليم يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس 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 واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم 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 وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه إن هذا لمكر مكرتموه إن هذا لمكر مكرتموه إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا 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 من آية لتسحرنا من آية لتسحرنا من آية لتسحرنا بما بها فما نحن لك بمؤمنين إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون
وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم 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 هل يجزون إلا ما كانوا يعملون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين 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 ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل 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 ولو كره المجرمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل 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 إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله
إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم أبتل كل سحر في الأمراض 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 بسم الله يبتل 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 كل سحر قديم بسم الله يبتل كل سحر قديم بسم الله يبتل كل سحر قديم بسم الله يبتل كل سحر في الأمراض بسم الله يبتل كل سحر في السرطان بسم الله يبتل كل سحر سرطان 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 في الرحم بسم الله يبتل كل سحر سرطان في الصدر بسم الله يبتل كل سحر سرطان في الصدر بسم الله يبتل كل سحر في السرطان بسم الله يبتل كل سحر سرطان بسم الله يبتل كل سحر سرطان بسم الله يبتل كل سحر سرطان اللهم ابتل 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 كل سحر عقدوا اللهم ابتل كل سحر رابطوا اللهم ابتل كل سحر سرطان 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 بسم الله يبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين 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 واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة اللهم احلل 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 عقدة بسم الله يبتل كل سحر في الدماغ بسم الله يبتل كل سحر في الدماغ بسم الله يبتل كل سحر في الدماغ بسم الله يبتل كل سحر في الرأس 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 بسم الله يبتل كل سحر في العنق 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 بسم الله يبتل كل سحر في الصدر والقلب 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 بسم الله يبتل كل سحر في الصدر بسم الله يبتل كل سحر في الصدر بسم الله يبتل كل سحر في الصدر بسم الله يبتل كل سحر في العين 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 بسم الله يبتل كل سحر في اللسان
بسم الله يبتلى كل سحر في اللسان، بسم الله يبتلى كل سحر في اللسان، بسم الله يبتلى كل سحر في الصدر والقلب، بسم الله يبتلى كل سحر في الصدر والقلب، بسم الله يبتلى كل سحر في الصدر والقلب، بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر، بسم الله العظيم الأعظم. يبتلى كل سحر في الصدر والقلب، يبتلى كل سحر في البطون والمعدة، يبتلى كل سحر في البطون والمعدة، بسم الله يبتلى كل سحر في البطون، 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 بسم الله يبتلى كل سحر في الرحم، بسم الله يبتلى كل سحر في الرحم، بسم الله يبتلى كل سحر في الرحم، بسم الله يفك كل سحر في الرحم، بسم الله يفك كل سحر في الرحم، بسم الله يبتلى كل سحر في الرحم. اللهم فك كل سحر في الرحم، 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 اللهم فك كل سحر معقدة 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 في العورة، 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 اللهم فك كل سحر معقدة في الرحم، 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 اللهم أبتل كل سحر في الرجلين، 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 اللهم أبتل كل سحر في اليدين، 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 اللهم أبتل كل سحر في الجسد، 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 اللهم أبتل كل سحر في القتل والانتقام، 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 اللهم أبتل كل سحر سرطان، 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 اللهم أبتل كل سحر سرطان. يا قوي يا متين، يا الله يا جبار، يا الله يا قهار، يا الله يا عزيز يا مقتدر، يا الله يا رحيم، يا الله يا كريم، يا الله يا شافي، يا الله يا قدوس، يا الله يا سبوح، يا الله يا واحد يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رحيم، يا الله يا كريم، يا الله يا رحمن، يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، يا الله يا رحيم. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، إنك أنت القوي العزيز، إنك أنت القوي العزيز، إنك أنت القوي العزيز، إنك أنت القوي العزيز، إنك أنت الرحيم، إنك أنت الكريم، إنك أنت السلام، إنك أنت السلام، إنك أنت
السلام إنك أنت السلام إنك أنت السلام إنك أنت السلام إنك أنت السلام إنك أنت الرحيم إنك أنت الكريم إنك أنت الكريم إنك أنت الكريم إنك أنت الشافي اشف مرضانا اشف مرضانا اشف مرضانا اشف مرضانا اشف مرضانا اشف مرضانا أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم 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 سلام على نوح في العالمين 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 سلام على إبراهيم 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 سلام على الياسين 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 سلام على موسى وهارون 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 سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين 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 سلام عليكم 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 طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مرضت فهو يشفين
وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين। अल्लाह तेरे पैगम्बर इब्राहीम ने कहा था कि जब मैं बीमार हो जाता हूँ तो तू मुझे शिफा देता है। अल्लाह ये तेरे बंदे बंदियाँ बीमार हो गए मेरे मौला, अल्लाह तू शिफा याबी अता कर दे। अल्लाह ये बीमारियाँ जादुई हैं, जादू से हैं, जिन्नात की वजह से हैं, नजर बद से हैं, हसद से हैं या अल्लाह, या जिस्मानी बीमारियाँ मेरे अल्लाह। अल्लाह तेरे कुरान से या अल्लाह, तेरे कुरान के ज़रिए से तुझसे शिफा तलब करते हैं मेरे मौला, तू अपने इन बंदे बंदी को शिफा दे दे। अल्लाह जो भी बीमारी है, अल्लाह कैंसर है, या अल्लाह जिस्म में गिल्टियाँ हैं, या अल्लाह रसोलियाँ हैं, या अल्लाह दिमाग के मसाइल हैं, या अल्लाह जिस्म के अंदर जैसी भी बीमारी है जिस वजह से भी है मेरे मौला, शिफा तेरे हाथ में या अल्लाह। तेरे आगे इल्तिजा करते हैं, ये तेरे बंदे बंदियाँ तेरे आगे फरियाद करते हैं अल्लाह, तू शिफा देने वाली ज़ात है, अल्लाह तू शिफा अता कर दे। या अल्लाह तेरा फरमान है, या अल्लाह आपका ही फरमान है, आपका ही कलाम कुरान है कि हमने इस कुरान को ईमान वालों के लिए शिफा और रहमत बना के नाजिल किया है। या अल्लाह इस कुरान के ज़रिए से तुझसे शिफा तलब करते हैं मेरे मौला, या अल्लाह तू शिफा अता कर दे, या अल्लाह तू इन बीमारियों को ख़त्म कर दे, या अल्लाह तेरे हाथ में शिफा, या अल्लाह तू शिफा याबी अता कर दे। अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम, अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، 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 أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، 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 الله يشفيك، الله يشفيك، الله يشفيك، بسم الله أرقيك، بسم الله يشفيك، بسم الله يشفيك، بسم الله يشفيك، ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين،
رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.